فإن تخيل نوع الجنين سواء كان بنتا أم ولد يعزز الرابط بين الجنين والأم حتى قبل مولده، كما أن الأصدقاء والأهل يشعرون بالفضول لمعرفة نوع الجنين. ويوجد العديد من الخرافات والقصص غير الواقعية التي تتحدث عن طرق تحديد نوع الجنين، والتي قد تكون صائبة بعض الشيء، لكنها ما تزال تفتقر إلى الأدلة الطبية بالتأكيد. ولذلك فإن اللجوء إلى الوسائل الطبية السليمة والمؤكدة لمعرفة نوع الجنين قبيل قدومه يعد الأمر الأكثر صحة من أي خرافات أخرى. وفيما يأتي بيان لأكثر هذه الخرافات شيوعا: معدل ضربات قلب الجنين أعلى. فتنص الخرافة أنه إذا كان نبض الجنين عاليا بمعدل 140 إلى 160 نبضة خلال الدقيقة الواحدة فهذا يدل على أن الجنين أنثى، والحقيقة أن معدل نبض الجنين الطبيعي يتراوح بين 140 إلى 160 نبضة بالدقيقة الواحدة، ولا علاقة له بنوع الجنين. ثانيا، شكل البطن وارتفاعه. فتنص الخرافة أنه إذا كان شكل بطن الأم مرفوعا إلى الأعلى فهذا يدل على أن الجنين أنثى، أما إذا كان منخفضا فذلك دلالة على أن الجنين ذكر. والحقيقة هي وجود عدة عوامل تؤثر في بطن الأم مثل وزنها وشكل جسمها وعمر الحمل، ولا علاقة لنوع الجنين بذلك. ثالثا، الغثيان الصباحي الشديد. فتنص الخرافة أن الحمل ببنت يسبب شعورا بالغثيان الصباحي أكثر شدة من الحمل بذكر. والحقيقة أنه ما تزال توجد حاجة إلى إجراء مزيد من الدراسات لفهم وجود رابط من عدمه ما بين الغثيان ونوع الجنين. رابعا، شكل السرة ووضعها في البطن. فإن الحمل بالذكر يكون استقراره في مقدمة البطن مما يسبب بروز في السرة، أما الحمل ببنت فإنها تستقر في المنتصف، هذا يجعل شكل السرة أقرب إلى الطبيعي. خامسا، تقلبات المزاج الشديدة. تتسبب التغيرات الهرمونية في بعض الأحيان بتقلبات مزاجية شديدة. تنص الخرافة على أن النساء تكون أكثر مزاجية في حال كان تركيز هرمون الاستروجين في جسمها أعلى، ويعتقد أن نسبة هرمون الاستروجين تكون أعلى في حال الحمل ببنت. والحقيقة أنه لا يوجد حتى الآن أي أبحاث تثبت صحة هذه النظرية، إذ يكون ارتفاع مستويات الهرمونات الأنثوية خلال فترة الحمل طبيعيا لتنخفض بصورة حادة بعد انقضاء الولادة بصرف النظر عما إذا كان الجنين بنتا أم ولد. سادسا، لون البول. وتنص الخرافة هنا أنه إذا كان لون البول أصفر باهتا فذلك قد يكون إشارة أن الجنين بنت، والحقيقة أنه لا علاقة لذلك بنوع الجنين وإنما بدرجة ترطيب الجسم، فالبول الغامق يدل على الجفاف. سابعا، كثرة تناول السكريات. تنص الخرافة أن زيادة الرغبة بتناول السكريات والأطعمة الحلوة قد يكون دليلا على أن الأم حاملا بأنثى، أما اشتهاء الأطعمة المالحة أو الحامضة دلالة على أن الجنين ذكر. الحقيقة أنه لا علاقة لذلك بنوع الجنين وإنما بعدة عوامل أخرى كالتقلبات الهرمونية والعوامل النفسية، وما إذا كانت المرأة تعاني من نقص من بعض المواد الغذائية. ثامنا، شكل جسم الأم. وتنص الخرافة هنا أن شكل الأم يدل على ما تحمله في أحشائها، فإذا كان بروز البطن للأمام يكون الجنين ذكر، أما إذا كان مستديرا فيكون الجنين أنثى. الحقيقة أنه لا علاقة لذلك بنوع المولود وإنما بطبيعة جسم المرأة وفصيلة الدم وغيرها. أخيرا، نمو الشعر ولمعانه. وتنص الخرافة في هذه الحالة أن الشعر الرقيق والضعيف يدل على أن الجنين أنثى، أما إذا كان مشرقا ولامعا فهذا يدل على أن الجنين ذكر، والحقيقة أنه لا علاقة لنوع المولود بهذا الأمر.